عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. كما عودتكم قناة اثاث ثقة ب les salons اللي قلنا لكم كل يوم نخرج لكم جديد. بعد ما كنا في الراحه، اليوم من فضل ربي انا بدينا لكم les salons، بدينا لكم نوريكم كاع les produits تاعنا. وخوتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في قناة اثاث ثقه. هالقناة تاعنا خوتي تابعونا دائما، تلقاو عندنا جديد. خوتي نبداوكم بالصالون هذا اللي سميناه Acte. Acte هذا خدمناه في ال sept places، خدمنا له ال matelas تاعو بال D 30، حاجة من نوع الرفيع. درنا له les pieds تاعو بال hêtre. هنا les accoudoirs كذا مثليه مخدومين كاع بال hêtre. وخاوتي نزيد نعطيكم معلومه، les couleurs اللي تحبوهم عندنا. خاوتي واش نزيد نقول لكم، حنايا نخدمو l'original، ما نخدموش الفوتوكوبي. حذاري وحذاري من الفوتوكوبي، هذا l'original. واش نقول لكم، ندير لكم الالوان تاعو كاع les couleurs اللي عندنا في الشاشة، وانتوما اللي تحبوها les couleurs اللي تحبوها احنا رانا في خدمتكم. واش نقول لكم خاوتي، هذا السعر تاعو درناه ب 13500 برك. تراسلونا تابعونا، تحبوا تجي عندنا مرحبا بكم. خاوتي قناة اثاث ثقه راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا رانا في الخدمة. سلام.